طيب، بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اليوم 1/1/2026، عام جديد، عام إن شاء الله عام انتصارات، وتحية للشعب السوداني الطيب، وتحية لأبطال وأبطال القوات المسلحة السودانية، وتحية لأبطال القوات المشتركة السودانية. ومن هنا نحن منطقة X، ولاية الشمال كردفان، عروس الرمال، نرسل خالص التحايا لأبطال القوات المشتركة بكرنوي وأمبرو وطينة وكل المناطق المجاورة لمدينة الصامد، مدينة الفاشر. له التحية. بإذن الله تعالى نحن عايدين والله. ان شاء الله. فالعام، في هذه العام بإذن الله تعالى عام انتصارات، عام يعني ممكن نسميه النصر النهائي وآخر حرب بإذن الله تعالى على مستوى الدولة السودانية. الله اكبر. والعام 26 بإذن الله تعالى نحن نتمنى الشعب السوداني يكون ده آخر حرب، آخر حرب على مستوى الدولة السودانية. إن شاء الله. بإذن الله تعالى. وينتهي الناس ديل بإذن الله، وإن شاء الله الشعب السوداني ينام ويرجع حياته ما من قبل 15 ابريل باذن الله تعالى. ان شاء الله. من هنا في الحقيقه نحن نرسل خالص التحايا جميع القوات النظاميه والقوات الذي تعمل من خلف القوات، الذي يعمل بخلف القوات المسلحه السودانيه والقوات المسانده، نرسل لهم نقول لهم باذن الله تعالى هؤلاء ابطال ابنائكم موجودين، يعني ناس موجودين كلنا، يعني كل باذن الله تعالى الناس ديل جميع القوات المسانده للقوات المسلحه السودانيه بتعمل بعلاقه رجل واحد وموجودين، والنصر قادم باذن الله تعالى. نتمنى الشعب السوداني باذن الله عام ده ان شاء الله يكون اخر حرب واخر جنجويد باذن الله تعالى. شكرا جزيلا لكم، ويطمنوا باذن الله تعالى، الناس تطمن شك امن.